السلام عليكم، نهاركم سعيد، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيدة. اليوم غادي نشارك معكم هذه الكيكه، كتجي خفيفة خفيفة بزاف بحال الريشة، ما شاء الله كتجي لذيذة بواحد الطريقة جد بسيطة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله على بركة الله. غادي نبدا. عندي هنايا كاس ديال الحليب، جوج المعالق ديال الزبدة، غادي نحطهم فوق النار غير يذوب ليا الزبدة مع الحليب. عندي هنايا 3 ديال البيضات، هنا حطيت جوج مازال غنزيد وحده. عندي نصف كاس ديال السكر، نصف كاس ديال السكر، اللي بغى يدير كاس يدير كاس. انا شاركت معكم كيف درتها. قبصه ملح، انا مازال غنزيد البيضة، صراحة باردة حطيتها باش زعما تكون على درجه حرارة المطبخ. دابا غادي نديرها من بعد ما زدت ديك البيضة، غادي نضيف نصف كاس ديال السكر، نصف كاس ديال الزيت. غادي نطرب مزيان هذا الخليط، نطلع هذا الخليط حتى يذوب ليا مزيان سنيده. وغادي نحيد هذا الطراب الكهربائي وغندير الطراب اليدوي. sachet ديال ال vanille. هنا راني ضفت البيضة الثانية، الثالثة عفوا. من بعد انا حيدت الطراب الكهربائي. دابا غادي نحط الدقيق. الزبدة راه دابت، طفيت عليه كاس ديال الهايه، انا طفيت عليها. ضروري فاش غندير على الخليط ضروري غادي تكون سخونة، ما غاديش تكون دافيه وما غاديش تكون باردة، غادي تكون سخونة. هنا الكاس الاول ديال الدقيق، مغربل جوج المرات مع التحريك. طبعا كتجي واحد الكيكه هشه هشه بزاف، ما شاء الله كتجي زوينة، كيك يومي. في هذا الكيك ضروري من الزبدة. هنا غادي نضيف الكاس الثاني دفعات. الدقيق على حسب الجودة ديالو. ضفت نصف كأس ديال الدقيق، انا كملت جوج كيسان ديال الدقيق ونصف كأس، جوج خمارات. هنا الخليط غادي يبدا ثقيل، ولكن مع الزبدة والحليب غادي يتقاد هذا الخليط. دابا غادي نضيف الخليط ديال الزبدة مع كما كتشوفوا راه سخون. غادي نضيف الخليط ديال الحليب. غنضيف قطرات ديال الخل وغادي يتفاعل مع الخميره. كما كتشوفوا الخليط راه واخا كتشوفوه جاري، من بعد مع الزبدة ما كتبرد راه كيجمع الخليط، ما كيبقاش كما هكايا. انا دخلتها للفران خرجتها كتجي على هذا الشكل. صراحة راه كتجي خفيفة بزاف هاد الكيكه. كتجي حساسة كيف ما قطعتيها، خاصك تهزيها بشوية عليك حيت خفيفة. هنا قطعتها مازال سخونة، نخليها حتى تبرد. صايبت ليا واحد صوص شوكولا كما كتشوفوا، ارطب كيك هي هذه. فاش غتبرد غتشد في راسها مزيان. واحد الريحة زوينة، يا سلام. كيكة لشرب الشاي. هنا غنضيف شوية شوكولا من الفوق، اختيارية فقط. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. الفيديو ديالي وصل لهنا. خليتكم في امان الله حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة، نهاركم سعيد.